Alors, on va voir un exercice d'application, un exercice simple, ولكن ديروه بوحدكم باش تشوفوا واش vraiment فهمتوا la dernière vidéo. Alors, la différence ما بين أولا الشرح ديال la rupture alpha et la rupture sigma. هذا هو هذا l'exercice. Alors, l'exercice c'est quoi? عطاتكم واحد deux composés ici. C'est un deux composés, c'est un chloropropane. C'est-à-dire vous avez un halogène ici, le chlore, propane, c'est un alkane, c'est un halogéno alkane. Et ici, c'est un éther, c'est-à-dire que vous avez une fonction O. Alors, l'exercice, c'est quoi? Parmi les composés, lequel les pics? C'est-à-dire MZ كتساوي 43 57 ainsi de suite. Alors, la première chose à faire هي أننا نرسمو أو تكون عندنا la molécule. Comme ça. Pardon, هادشي ما عرفتش مالو. Alors, تكون عندنا هاد la molécule بحال هكا. C'est un chloropropane. On a vu que l'attaque كتكون في واحد من les électrons dans ce cas ديال les doublés non liants ديال l'halogène. Alors nous avons une attaque ici, c'est-à-dire un électron ici a été arraché. Nous avons une charge positive qui signifie qu'on a un manque d'électrons في le chlore. Alors la première chose à faire هي انكم تحسبوا la masse moléculaire. هذه اول حاجه كدير. عندي لا موليكول وعندي لو سبيكتر نحسب لا ماس موليكولير. الا حسبت لا ماس موليكولير ديال هذا لو كومبوزي شنو غيعطينا نورمالمون دو ماس. علاش خاصكم تردوا البال لي زيزوتوب ضروري سورتو تكون لي زالوجين تردوا البال لي زيزوتوب. الكلور عنده دو زيزوتوب، عنده واحد لا ماس اتوميك ديالو 35 والاخر لا ماس اتوميك ديالو 37. الا حسبنا بليزوتوب كي لو بلو ستابل اللي معروف هو 35 غتعطينا 78. ولكن il se peut نلقاو واحد ليون موليكولير لو بيك ديالو اللي يكون فيها 80 بمعنى 78 زائد جوج m plus 2. D'accord? Alors maintenant on va chercher les fragments. D'ailleurs, puisque حسبنا لا ماس موليكولير ولقيناها كتساوي 78 و80 وقارناها مع هاد لي فالور راه ماشي راه سو ني با هاد لو برودوي هذا سو ني با سو كومبوزي كي كوريسبون لهاد لي بيك. ولكن on va continuer l'exercice. On va faire la fragmentation ونشوفوا كاع لي بيك ولا لي غير اللي غيعطونا la fragmentation ديال هاد لو كومبوزي. Alors c'est un halogéno-alkane بمعنى il peut subir une rupture alpha ويقدر il peut subir حتى la rupture sigma. Alors on commence par la première chose, la rupture sigma. Alors فين قلنا sigma؟ إنا وحدة إنا سيجما لحقاش هادو كاملين سيجما لي 3 سو سون دي ليزون سيجما. هي هاد لا ليزون اللي كتكون اتاشي لو جروب فونكسيونيل. هاد لو جروب il a un manque d'électrons, il est électronégatif, il est plus électronégatif, il va attirer vers lui les électrons. وهاد la liaison مناش مكونه من des électrons. Deux électrons ici, alors on aura une rupture ici. هادي غتهرس ولكن في غيمشيو les électrons ديال هادي غيمشيو كاملين عند الكلور. مني غيمشيو كاملين عند الكلور هاد الالكترون غيبقى هنا وهذا غيعوض هاد لا شارج. يعني فوالا سي لو بروميير فراغمون. هاد لو فراغمون كي داير هاد لو فراغمون كي داير سي ان فراغمون راديكالير. سي ان فراغمون راديكالير. عندنا ان راديكاليستي يعني هذا ما غيبانش عندنا في لو سبيكتر. باغ كونطخ مني حيدنا هذاك الالكترون من هنا يعني سي فقدوا ان الكترون اش يولي عندنا ان كاربوكاتيون c'est-à-dire ان كربون عنده اون شارج بوزيتيف. الوغ هذا il est chargé positivement c'est un fragment ionique غادي يكون عنده اون ماس موليكولير اللي غادي تبان لو غي لا غي ديالو اولا لو بيك ديالو ام زد نورمالمون غيكون هو 43. داكوغ. الوغ اون فا كونتينيي. هذه هي لا سول اوبسيون اللي عندنا في لا رupture sigma لحقاش هذه هي السيجما اللي اتاشي لو كلور. On va passer maintenant la rupture alpha. Alors اشنو قلنا alpha? On doit chercher d'abord le carbone alpha. Le carbone alpha هو le carbone اللي شاد directement في la fonction. C'est ça, c'est le carbone alpha. و la liaison alpha هي هذه اللي شاده في داك le carbone alpha. D'accord? Alors اشنو غادي يوقع؟ شنو قلنا ملي غادي تكون لا ريبتور هنا الفا شنو كدير؟ هاد الالكترون اللي هنا كيمشي هنا ياك
وهاد الالكترون ديال هاد الكلور هنا اللي بقى سيليباتير كيجي هنا، وهادي كتهرس وتيبقى شايط عندنا ان الكترون ايسي. هاد الالكترون غيجي هنايا عند سي، يعني سي غتاخد ان الكترون سيليباتير، غتولي عندنا راديكال وما غتبانش عندنا في لو سبيكتر. وهاد الالكترون مع هذا غيكون لينا اون ليزون، غتولي عندنا اون ليزون دوبل زائد شنو؟ زائد هاد لا شارج بوزيتيف اللي بقات لنا، سيتادير سي ان كومبوزي او بيان ان فراغمون شارجي بوزيتيفمون ايونيك، غادي يعطينا واحد لو بيك. الا حسبنا لا ماس مولير ديال هذا عادي بلو كلور اللي هو 35 زائد الكربون اللي 12 زائد جوج ديال الهيدروجين غتعطينا 49. ولكن لو كلور نوبليي با كو لو كلور الى ان اوتر ايزوتوب اللي فيه 37، الا حسبنا به غتعطينا 51. بمعنى لي غي اولا لي بيك اللي غيعطينا هاد لا موليكول الاولى ديال الكلوروبروبان هي 78 و80 43 49 و 51. الوغ il ne correspond pas لي غير اللي عندنا. الوغ حنا نورمالمون كنا نوقفوا هنا في الاول، ولكن انا كملت معكم باش تشوفوا لا فراغمونطاسيون ديال هاد لا موليكول. الوغ اون باس مانتنون لو دوزيام كومبوزي اللي عطيتكم. الوغ دوزيام كومبوزي سي ان نيتير. الوغ سي ان نيتير عنده هاد لا فونكسيون او فيها لي دوبلي نون ليون، بيان سور لاطاك غتكون هنا. الوغ لا ماس موليكولير ديال هاد ليون باغون بيان هاد ليون موليكولير شنو هي؟ خصنا نحسبوها عادي، غنحسبوها عادي. سي اون ماس دو 116. الوغ 116 ايفيكتيفمون كتبان عندنا في هذاك لي دوني اللي عطيتكم في ليكزارسيس، ولكن اون دوا كونتينيي لا فراغمونطاسيون باش نشوفوا لي زوتر غي، نشوفوا لي زوتر بيك. الوغ لا بروميير فراغمونطاسيون بيان لا بروميير رupture سي اون rupture سيغما. nous avons combien de sigma يقدروا يتهرسوا هنا؟ عندنا جوج، هاد سيغما هادي وهادي بجوجهم شادين في او. ولكن on va voir si on prend la première rupture اشنو غتعطينا la première rupture ديال سيغما؟ هاد لي دو الكترون غيمشيو عند او، شفتوهم هما هادو مشاو، هذا بقى هنا وهذا جا في بلاصه لا شارج بوزيتيف، وهذا مشى منه واحد ولا شارجي بوزيتيف. سي ان كاربوكاتيون كي ستابل شاد في دو كربون، عنده لا ماس مولير 57. هاد لو بيك غيبان عندنا في لو سبيكتر، ولكن هذا ما غيبانش. سي ان راديكال كي ايت نوتر. اون باس مانتنون لا دوزيام ريبتور. الا درنا لا ريبتور هنا اشنو غادي يوقع؟ هاد لا ليزون غتمشي، لي دو الكترون غادي يجيو عند او، هذا غيولي شارجي بوزيتيفمون. سي ان كاربوكاتيون كي ستابل، هنايا دو كربون، يعني لا ريبتور الاولى اللي درناها ممكن تكون لحقاش لو كاربوكاتيون الي ستابل، ولا ريبتور الثانيه حتى هي يا بوسيبل حتى هي فافوريزي لحقاش لو كاربوكاتيون ستابل. الوغ هذا سي ان راديكال بيسكو فيه هاد ليون سيليبات الالكترون سيليباتير، وهذا سي ان فراغمون ايونيك شارجي بوزيتيفمون غيبان عندنا عنده 43. كتحسبوا عادي لا ماس مولير كتحسبوها عادي، 12 في 3 يعني 12 ديال الكربون وزائد 6 زائد 7 لي هيدروجين تعطينا 43. الوغ مانتنون درنا دابا لا بارتي ديال لا ريبتور سيغما. كانوا عندنا دو سيغما هما اللي خدمناهم. شنو بقى لنا دابا بقات لنا لا ريبتور الفا. لا ريبتور الفا شنو خصنا نديرو؟ اول حاجه اون دوا شيرشي لو كربون الفا. بعدا لو كربون الفا هو هذا، وهادوك لي ليزون اللي شادين فيه نورمالمون ما باينينش هنا، ولكن هذا عندنا اون ليزون هنا. هاد لي ليزون اولا هادي سو سون دي ليزون الفا، هادو دي ليزون الفا. داكوغ. الوغ اون فا فوار شنو غادي يوقع. لا ليزون الفا، لا ريبتور الفا شنو تيوقع فيها؟ الوغ مشات لينا درنا لا ريبتور هنا ياكو، شنو غادي يوقع؟ ان الكترون هنا غادي يمشي عند هاد سي، ها هو فين هو. لوتر الكترون غادي يمشي جهه او، والاخر غادي يجي هنا ديال او غيجي هنا. هذا غيدير لنا دوبليزون ولا شارج بوزيتيف غتبقى هنايا، وهذا غيشيط عنده ان الكترون سيليباتير، يعني هذا راديكال وهذا فراغمون ايونيك الي شارجي هو اللي غيبان عندنا فيه 87. داكوغ. الوغ غتقولوا لي علاش ما درناش هاد لا ريبتور هنا راه هي الفا. الوغ جو دي دائما لو كومبوزي كي لو بلو ستابل. الا قلنا ان كاربوكاتيون
ان كاربوكاتيون ستابل لحقاش شاد في بزاف ديال لي راميفيكاسيون، راه لا ميم شوز بور لي كاربون اللي هما عندهم هذاك ليون راديكال. داكور، الميثيل عندنا ان ميثيل راديكال وعندنا ان ايثيل راديكال. الوغ لو بلو ستابل هو هذا، هو ليثيل، هو اللي فيه لو بلو غران نومبر ديال لي كاربون. الوغ اون فا فوار لا دوزيام اوبسيون. يعني هنا عندنا لو كربون الفا، سوا غنديرو هنا سوا غنديرو هنا، بجوجهم غيعطونا ميثيل، بجوجهم غيعطونا ميثيل. الوغ اون بو فير لا ريبتور ايسي. اشنو غادي يوقع؟ عندنا دو الكترون هنايا ياك، واحد غادي يجي عند سي اللي هو هنا وغادي يعطينا ان راديكال ميثيل، ما غيبانش عندنا في السبيكتر. واحد فين غيمشي؟ غيجي هنا، داكوغ، غيجي هنا و غتعاود تعطينا هاد الالكترون وغادي يكونوا لينا اون ليزون ايسي. هاد لو فراغمون il est chargé positivement، ها هي لا شارج بوزيتيف هنا بقات، وعنده لا ماس مولير 101. alors qu'est-ce qu'on va faire maintenant؟ غنجمعوا لي فراغمون ونجمعوا لي ماس مولير ديالهم ياك، نجمعوا لي ماس مولير ديال ونقارنوهم مع لي بيك. alors ces 5 ماس مولير اللي لقينا il correspond bien le rapport MZ. alors هذاك l'éther, le composé éther هو qui correspond هاد les pics. Voilà, c'est un exercice simple. On va continuer l'autre type de les ruptures fragmentation les vidéos prochaines, Inch'Allah.